هذه الورقة الاولى المغربيه، اي ما زالت الورقة الكبيرة اللي هي الافارقه. هذه مغاربة وفيهم شوية جزائريين ولا شوية هذوك، شوية افارقه، شوية الاقلية هذيك، mais هم مغاربه. مغاربة كاملين. مغاربه، اغلبية مغربيه، واقليه هذيك ما تلقى جزائريين شويه، توارسه شويه، قال لها شوية من هنا شوية من هنا، مبقعين شويه. ولكن القويين الكبار خلاص هما ليس الجزائريين المغاربة ولا المغاربه، القويين الكبار هما الافارقه، اي افريقيا منفذ. على بالك لو كانت تفوت تخبط المغرب من فما، اقسم بالله على بالك تهديد لاوروبا direct. بس والله يا خويا انا نشوف ترى دركا، انا نشوف يعني اسبانيا قاعد تتعامل معاهم بحقوق الانسان، اي قادره تجيب الجيش، على مش قادرة تجيب الجيش وتحكمهم؟ شوف شوف، المغرب دركا واش دير في السياسة بالمهاجرين هي نفسها كي تركيا. من هي تركيا ثاني تهدد بالمهاجرين. تركيا كي تحب تضغط على اوروبا تضغط عليها بالمهاجرين. على بالك ابيك تشوف تركيا هذيك واش تخلص فيها، يخلصوا فيها المهاجرين، يخلصوا فيها الدراهم كي الزبل. سوريين وافغانستان، العراق. هذوك اللي اي تخلص تركيا هذيك الدراهم كي الزبل، تركيا هذيك على جال المهاجرين اللي جايين من الاخر هاي. راه الضغط كبير على المغرب. تسمع ولا يدخلوا بزاف عندنا، راهم ورقة باش تضغط بها، وعلى بالك بلي هذوك يزيدوا يخلصوها عليها. على بالك بلي تخلص عليهم من المغرب ولا لا؟ شو من les Européens؟ هاي نعم، تخلص من تاع حقوق الانسان، تخلص عليهم. ايه. فهمت ولا لا؟ انا ككوكو اليوم في فرنسا كلاجئ سياسي، انا في فرنسا لاجئ سياسي، هل تحسب باللي فرنسا هي اللي مثلا تخلصني ولا ديرني بركة مثلا كانت يعني تخلصني، ولا فرنسا تخلص علي؟ فرنسا واش اخويا كوكو تخلصك انت؟ تخلص علي انا. اه، تخلص عليك انت بحقوق الانسان. ايه، كان منها، ايه، سمعت بها. اتفاقية جنيف هذيك تاع 1951. ايه، ولا قلت كلام اخويا كوكو باللي اسبانيا مش قادرة انها تمنع، هي قاعدة تدير في حقوق الانسان. هذه كنت تحب تمنع شو يسموه المهاجرين الغير شرعيين بالقوه، تمنعهم بالقوه لهم normal. اي ولكن صعيب الحال، صعيب الحال، صعيب الحال. صعيبه، اي، ما عندوش حل واحد اخر. بيدرو سانشيز هذا ما عندوش يعني، فينا روحه بروحه، فينا روحه بروحه. هو من جهة كما قلت انا من جهة هو ممكن عنده الحق من الناحية الاقتصاديه، ما يحتاج يعني هذو المهاجرين هذو في البلاد. او باش يضغط عليهم حتى هو. كانوا حابين يضغطوا على اوروبا هذو les Espagnols، بعد حابين يضغطوا على اوروبا زعما من هنا باش يكونوا يتكاتفوا معاهم المجموعة الاوروبية ويديروا، فهمت ولا لا؟ بعض الاوروبيين رياجوا بالعكس، ناضت ايطاليا دارت حاله وما استناو فيها باللي شغل يرياجيو باش يضغطوا على المغرب. ناض واش داروا الاوروبيين؟ ضربوها بالعكس، داروا على اسبانيا. دركا عباك بلي ودتها اسبانيا مع اوروبا. خلاص. اي لو كانت تكمل هكا اسبانيا بالطريقة هذه تخرج من المجموعة الاوروبيه، يخرجوها ويديروا عليها حتى الفيزا شنغن، حتى اذا قاعد في المجموعة الاوروبية ينحيوا لها فيزا شنغن، تنحى الشنغن يتنحى، تولي انت اسباني باش تدخل الاخر من هنا. اذا تكمل بالطريقة هذه والله ما تدخل الا الاخر، تقعد حتى اسبانيا من فما اقعد. اي والله ترامب لعب لهم لعبه باينة باللي مخدومة ما بين ترامب والملك محمد السادس، باينه. حبيت يحاول اخي ما ذي ما تفهمش معاه، قال له الاخر، قال له ما دخلت في الحرب، قال له ما دخلت في الحرب انا، قال له ربي يسهل عليك، قال له ما تجيش عليا. قال له ما تقاريوش فما عندنا اخي. هو رد عليه ترامب قال له لو كان حبيت نقاري نقاري، يعني رد عليه بالقوة direct. ترامب هذاك هو ضرب بالقوه، قال له كان حبيت نقاري نقاري، بصح كان ما خليك يضربك بورقه اخرى. حاجة كبيرة خلاص، امور كبيرة خلاص. بس فرنسا ما درت حتى réaction، ما كانش خلاص. فرنسا ما درت والو. انا ماشي انا بالي كمل حياة ماكرون هذاك. Non، فرنسا راهي ديما، فرنسا راهي هي ام شمال افريقيا. على بالك كيف يسيروك، فرنسا راهي تعرف واش دير. فرنسا راه ما تكسرش راسك، فرنسا ما تخافش عليها واش تهضر واش ترياجي واش دير. رباطنا وتعرفنا مليح فرنسا. فرنسا تعرف المغرب وتعرف الجزائر وتعرف تونس، تعرف بهم فرنسا. فرنسا الله على بالها واش دير. اي فرنسا شوية هذه يمشي مع الجزائر منا شوية منا. فرنسا ما تخافش عليها، فرنسا حاجة واحدة اخرى. فرنسا حاجة واحدة اخرى. المهم اخويا كوكو ربي يهنيك ان شاء الله. صح اخويا كوكو. خلينا نزيدو نطلع الناس ترى نسمعهم. اسئلة واجوبه، هذا ال compte اسئلة واجوبه مليح، من سيربح المليون. تفضل اخويا، اسئلة واجوبه. ما عندوش، هذا طول بزاف. ناويرو ما عندوش connexion. بك كيما يتمكوا بك الانظمة، ندير لك كيما هكا، ندير لك فلسطين، نكالميك شوية من هنايا، نكالميك. هذه خبيتها شو من هنا تبان الجزائر مسكين. ندير لك كيما هكا، كي نجي نمسح الخنونه نتاعي ندير لك فلسطين. ها فهمت عمري؟ يا ربي يا ربي يا ربي. مرحبا بخوتي انا ونشوف الترا، خلي يزيدوا الترا يطروا عندنا اخويا. هذا واش راح يقولوا لنا هذا الناس هذو من هنا، واش راح يقولوا لنا خوتنا؟ يتفضل جمال زايو، هذا نموت عليه، نشتيها في بلجيكا في بروكسل تبان لي، وعزيز عليا نشتيه انا، خليني من افكاره، افكاره لا عاوتاني ما نتفاهموش، ولكن انا كشخص نحبه. لا هو راح جمال زايو. اختنا ريما هذه مانا امازيغيه، ربي يحفظها. نطلعوا شوية ترى واش تقولنا اختنا ريما؟ ريما ما شكيتش عندها connexion، عندها connexion ريما. امور عمر هذا ما عندكش connexion. نبداوها من الفوق ونهبطوا باش نطلعكم بالواحد. وسيدي يعبر خويا، راني عطيتها التحليل تاع كوكو وقادر نمشي معكم في نقاش وانا نسمع. زيد علي بابا ولا صوص الأربعون، ما كانش علي بابا. راد فيستا هذا ما نعرفش نقرا les langues هذا بزاف. نسمعوا خونا. الملك. ما نقدرش نهضر اخويا، راك عزيز صراحة تقال. يحفظ خويا. نعم خويا. يهضر خويا اذا حب خويا، مرحبا. السلام عليكم، تسمعني؟ انا نسمع في خويا، شو الصوت تاعك شوية بنك شو راك بلاصة فيها الفايروس. راك عزيز. شو لا صافي راك داخل الدوش، هذاك الشيء علاش. شتي شي غادي داخل الدوش. احنا ولاد اليهودية الصوت ونعرفوا حتى وين قاعدين. الله يحفظك. اسمع، راه كيما قالت واحد المراة، انا تعيش انا في اسبانيا، راه كبروا هادو مابقاوش يخدموا، بقاو على المالي خوانا تنهضر معاك بصح. هضر واش تحب خويا، راني هضرت التحليل تاعي وانت عبر خويا، عبر. عبر، راك عزيز اخويا. شوف راك في القلب وعاش الملك، وكيما قلتي واحد الهضرة راه واخا نطيرو تنعياو الملك ديما تيبقى الملك. ديشان تهلا ليا في راسك وراك عزيز، ما نقدر نقول والو وما تفهم والو. ربي نيشان صح، الله يكرمك. زيد كش ما واحد حب يطلع طلع هضر على راك. بلادي نفديك بروحي، ما عندوش connexion، بلادي نفديك بروحي. الغربة ما عندوش connexion. un dix un degré dix ولا numéro dix ما على باليش، ما عندوش. فافا ما عندوش. ليديا مرحبا، ليديا الو. مرحبا مرحبا اختي. الزول كوكو، الزول مرحبا. مرحبا. Je sais pas على le sujet تاع اليوم واش راك تهضر عليه على المروك، ما فهمتش. Non، راني مداير رئيس الجمهورية تبون عبد المجيد، ومداير رئيس الوزراء سانشيز اسبانيا، وداير الملك محمد السادس المغرب، ومداير من هي المظاهره. وقلت لك واش فهمت من هذه الصوره؟ انا عطيت الراي نتاعي واسكت، وانت الاحسن اخويا ما دومونديتش، الاحسن من روك روك ما دومونديتش. خويا القاس، تفضل يا ليديا، ما دومونديتش القاس، انا طليت ما لقيتكش. كملي كملي يا اختي، هضري واش تحبي، وليك الصورة علقي عليها كما تحبي. OK، اسمينا راهم يتفرجوا في الشعب، هكذا حاب تقول؟ لا لا اختي، انا عطيت التحليل تاعي، هضرت، والله ما نقدر نعاود ولا عزيز. دركا اذا لحقت عليا كي كنت انا دخلت dernier، ما فهمتش واش قلت، والله ما اذا فهمت. سمعتي واش صاري شوية وكاين واحد الامور شوية ما انا ماذا بي كنت فهمنا كتر. والله العزيزة اذا على واش على المروك. شوفي، تقدري تهبطي من هنا اختي يا ليديا، انت باين عليك ناس ملاح وتسمع اختي شوية ومن بعد تعاود تطلع اختي وتزيد تهضر، حتى درك يطلعوا الناس ودرك تفهمي شوية واش قالت اختي. اه d'accord. ربي يحفظك، صحتي اختي العزيزه. الله يسلمك، صح. لا حسن ماكش مدير demande يا لحسن، يا لحسن راك ماكش. هذا وين درت demande الحسن؟ هاي هاي، تفضل خويا الحسن. اهلا كوكو خويا العزيز، تحياتي. والله العظيم ça va، تبارك الله على خويا. اشوف، vous êtes le meilleur، والله العظيم داك الشيء اللي بغيت نقولو قلتي انت. شوف خويا كوكو، انا نضرب صراحة، مؤخرا لاحظنا في هاد les derniers mois كان هناك توجس من اسبانيا من التقارب المغربي الامريكي الاسرائيلي، وتقارير كتحدث، تقارير عسكرية على التقارب المغربي الامريكي الاسلحي من ناحية الاسلحه، وهذا الشيء خلق رعب عند اسبانيا، عند مدريد. يا سولتي في اسبانيا، الا عطيتي درتي في اسبانيا وسالتيهم الخطر من اين ياتي لاسبانيا، غيقول لك مارويكوس. علاش؟ على قبل سبته ومليليا. هذه مسالة مفروغ منها، وانت راك تابعتي هذا، وانا اعلم انك على بينه وكتعرف التقارير وكل ما والتقارب، وخاصة العداوة اللي أصبحت الآن مع أمريكا ومع إسبانيا، وأنت على علم بها. ولكن اللي عجبني أخويا كوكو هو إسرائيل ما خوالك علاش يطالبوا بإسبانيا؟ قالوا خاصها تعطي تفسير لماذا إسبانيا لا زالت تحتل مدينتين في إفريقيا. أنا كنحيي إسرائيل، نجيك من الآخر، إسرائيل عندها نيشان good اخويا كوكو، وانت راك كتعرف الموقف ديالي من، فهمتيني، من اسرائيل ومن les juifs marocains. وشوف، وكون على يقين التحليل اللي قلتيه راه هو اللي كاين. لان انا نهضر معاك لان مؤخرا، وخاصة هذا عيد العرش والمجيء ديال بيدرو سانشيز الجزائر، معليش واخا دخلت الجزائر في الموضوع. تحدث خويا على الجزائريين طلعوا يهضروا غير دركا في الموضوع كلهم، انت مغربي نقول لك ما تدخلش. هضر هذا تحليل. الجزائري ندير حتى عبد المجيد والملك. هذه الخطوة هذه عندها ضروري الاستخبارات المغربية شمت شي حاجه، ما تقولش ليا، لان المجيء بيدرو سانشيز الى الجزائر انا كنعرفوا كاين هناك نقاش على الغاز، ولكن بحال حاولت تطلب من اسبانيا ان تعمل point mort مع الاتفاقيات المغربيه، محاولة يعني تنقص، تعمل point mort. المغرب ما ناعس، وانا كنشوف هذه الخطوة اللي دار المغرب وهذا الامر هذا هو قرصة اذن، هو قرصة اذن لاسبانيا. خويا كوكو، راه كلشي اللي قلتيه، تحياتي لك، وعاشت المملكة المغربيه، وديما les juifs marocains، و vive اسرائيل بالعلالي، احب من احب، وعاش الملك، وعاش الملك. خويا كوكو، ولكن خويا راك دوختينا بهاد les comptes ديالك كوكو، وانت شحال من compte عندك اصاحبي؟ شوف، نعطيك واحد الحاجه، ضربوا لي ال compte الكبير خلاص عنده واحد شهرين، كملوا لي ال compte اللي تحته عنده واحد سمانه، زادوا كملوا لي واحد اللي تحته عنده واحد 3 ايام، ودرك راني غير ب les comptes الصغار هكا، les comptes الصغار هذوك راني معاهم شويه. والله ما الا dommage. شوف ما الله يبعد ديالك. حطوني شوية في العين الساعات، انا على بالك كوكو باش تفهم مليح، حطوني في العين، حطوني بزاف في العين ما وكل فيهم افرتيسمون بالاحمر، اكل les comptes، même الصور هذو فيهم افرتيسمون بالاحمر، يعني في الاحمر. ايوا. ترى اخويا عرفتي علاش نقول لك علاش؟ لانك انت pragmatique، شوف، وعندك تحليل سياسي وعندك بعد نظر، وكاين شي ناس ما كيبغيوش اخويا التحليل هذا وكيحاولوا، راك عارف هذاك الهبان ديال المعيار، عايرني نعايرك، سبني سبك. خويا كوكو، تحياتي لك، وشوف انا درت متابعه. ربي يحفظ خويا الحسن، ربي يحفظ. والله الا راك عزيز عليا، شوف. والله. راك دماغ، والله الا ها هذاك le cerveau ديالك والله لا عامر بالله، وتحياتي لك وكتعجبني. هو بديت برافو شوف درك. عليك. حتى أنا ندير حتى في ال cerveau هذا، راني ندير هذه الايام ندير في الصاله درك، راني نتكيف. تحياتي الصالة. لك. ها بحالي بحالك، انا بحالي بحالك، انا كنشوف الامور عندها ابعاد vraiment. كوكو، تحياتي لك، ناس الشاويه وناس الجزائر، تحياتي وتبارك الله على l'esprit ديال ربي يحفظ كوكو. خويا، ربي يحفظ خويا العزيز. ناس ملاح خونا الحسين، ناس ملاح. نزيدو نطلعو السياربي هذا algérien ولا ما باليش، تبالي ماهوش سياربي، ماهوش algérien. مول، نزيدو نسمعو مول هذا. نسمع فيكم درك، انا نعطي التحليل تاعي درك، نسمع فيكم غير شوية بعد نزيدك ما نلقى حاجة درك نضيفها. روح، oui، تفضل يا مول. واش كوكو بس والله يا لا خويا بأس. كوكو، انا من جهة السياسة انا نشوف يعني بيدرو سانشيز هذا، يعني الزيارة تاعو اللي كانت للجزائر هو السبب انه اللي خلى المغرب انه يدير المشكل هذا معاهم. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، بيدرو سانشيز هذا مكروه يعني من طرف الاحزاب اليمينية كما ترامب وكما اسرائيل، يعني وكاين تقارب ما بين المغرب واسرائيل والامريكان. انا نشوف يعني هذا مدبر ما بيناتهم حتى يطيحوا بيدرو هذا، لانه هو اشتراكي يساري. وهذه نشوف يا خويا كوكو سياسة سياسة سياسه، فهمتني؟ C'est bon، يهضر خويا، انا نسمع في خويا، نسمع في خويا. هي هذا هو السبب، التقارب الجزائري الاسباني اول حاجة. ثاني حاجه، اخر مرة بيدرو سانشيز عطاه الاخر، عطاه الجنسية لهذو المهاجرين هذو، الخطرة اللي فات عندها شهر ولا واش، ما حبوش غير بالك ايلون ماسك. تقلبت في تويتر، انا في تويتر ديما ندور في تويتر، تقلبت تما ما شتاوش، قال كيفاه والاخر وتسمح الاخر. حتى ميلوني، بعد ميلوني قلت ما دوك منو الجاي خرجوكم من الاتحاد الاوروبي من الشنغن. من دول الشنغن، ونعود نغيروا المواطنين الاسبانيين، ومن حقهم، من حقهم. انا بيدرو سانشيز خويا كوكو انا نكرههم، انا هذو يعني كاين الاسلامويين وكاين الاشتراكيين، انا هذو نكرههم في زعما. وعلى كل حال يشوفها من منظور اقتصادي، هو يشوف ما عندوش اليد العاملة والاخر يحتاج المهاجرين هذا خويا من منظور. هو ماشي قضية اليد العاملة ويحتاج المهاجرين، هو حب يضغط على من هنا، على اوروبا من هنايا ويضغط منا، وعنده فكرة هذاك تاعو وعنده فكره. هي موجودين شوية الاشتراكيين هذو، موجودين شوية حتى هما قاعدين، الاسلامويين مرض شوية حتى هما. les islamistes والاشتراكيين نفس التفكير، ما يبنيوش دول. إيه، صحيح خويا كوكو، نفس التفكير، إيه. الاشتراكيين والاسلامويين هذو في زوج ما يبنيوش دول. ايه صحيح. ما يبنيوش، ما هذو الاشتراكيين والاسلامويين ديما عندهم واحد التفكير هي المساواة بين الفقير والفقير. وثاني خويا كوكو، هذو انا قاعد نسمع يعني يقول لك الاخر، هو اسرائيل ما تحتاج حتى واحد، فهمتني؟ شغل شو يسموه، المغرب اللي تحتاج اسرائيل ماشي العكس، يعني باش نكونوا متفاهمين. وش عارف ثاني يا ربي، انه انا نشد شوف، نعطيك باش تفهم واحد الحاجة مليح، باش تعرف واحد الحاجة في اليهود، البلاصة اللي تنتهلا في اليهود نتاعها، اليهود نتاعها يدافعوا عليها اوتوماتيك. عباك ولا لا؟ بلاصة اللوبي اليهودي درك، الناس بزاف يحسبوا باللي في المغرب هناك لوبي يهودي في المغرب، لا، هناك لوبي مغربي في اسرائيل. نعم، اللوبي المغربي في اسرائيل، لوبي يهودي مغربي في اسرائيل، او ليس لوبي اسرائيلي في المغرب، لا خاطر الناس بزاف يممو يقول لك non. اليهود كي يلقاو المكان الامن، بلاصة. لانه هذيك الدولة راح يكونوا معاها. ما عندهمش، يحوسوا على الامان، البلاصة اللي راي هذيك الدولة تحترمهم. صدقني ما تخافش عليه. انا خويا كوكو والله انا لانه كي تهضر الصهاينة راهم القوه، راهم القوه، باش الشيوخ تاع امريكا راهم صهاينة، هذه باش ديرها في بالك. انا نشوف ساعة في اسرائيل يعني كيما اليهود المغاربة ولا اليهود هذوك جماعة الصومال ولا شو يسموا اثيوبيا ولا هذو، يعني اقل درجه يعني من اليهود الاشكيناز، يعني الاشكيناز هما اللي حاكمين كل شيء، يعني نشوف انا هكا. حتى الاشكيناز هما اللي دايرين كل شيء، لانه الاشكيناز هما يقدروا للسلطة شوي، لانه الاشكيناز اوروبيين، فهمني؟ نتاعنا السفارات هذوك ساعة ساعة فيهم التبوهيل، راك فاهم؟ إيه. هما الاشكيناز شوية راه ما عندهمش العاطفة بزاف، لا الاشكيناز براغماتيين بزاف، الاشكيناز عندهم البراغماتيه فوق اللازم. اما السفارات وخلينا من هذوك الحريديم، الحريديم راهم عبارة عن ناس متدينين مثل الاسلامويين تاعنا تاع الدول هذو. كي الاسلامويين هذوك دائما واحد يقول كان ندير الخلافة الاسلامية، واحد يقول يستنى في المهدي المنتظر، واحد هذا كيما هذا حتى يستنى في المشيخ تاعو يخرج باش يعطي ارض الميعاد. هذوك الحريدين التوشافين حاجة واحدة اخرى، الدونما راهم هما اللي يتغلغلوا باسم الاسلام، تلقاه الدونما يقول لا اله الا الله محمد رسول الله، كما كمال اتاتورك جدودو هما دونما، هما يقولوا لا اله الا محمد رسول الله، هما يهود داخلين يهود. اما قضية الاشكناز على واش هما اللي حاكمين؟ لانه الاشكناز شوية عندهم يمشوا براغماتيه فوق اللازم، اسرائيل فوق كل شيء. اي، واسرائيل قايمة على وحماية اليهود قبل كل شيء، هكا واش يديروا هما اسرائيل هذيك والو، ما لا مشيخ لا تحشيلو بالدين لا والو، شغل هو في مخه غير ما تحشيلوش بالدين، لا تحشيلو بالدين اليهودي ولا بالاسلامي ولا بالمسيحي. اسرائيل تهضر انت متدين يهودي سروال، تقول له استنى المشيخ يخرج ويعطي لي ارض الميعاد، يخبطك يصرفك بالكف. او صرا مشكل هذيك الخطرة مع الحريديم، قال لك احنا ما نجندوش، ولا اخر قال لهم احنا عطيونا شغل نحبوا نخلصوا ونريحوا، قال لهم ما كانش منها، ولا كاين مشكل صرا فيهم contact تما في اسرائيل. يعني انا حبيت على بالي لا خاطر هما ناس بزاف. انا قلت لك شوف تنتهلا في اليهود نتاعك ما تكسرش راسك. هذا هي خويا كوكو. المهم انا واش كنت حاب نقول لك، اللي دار هذه تاع الملك تاع المغرب اللي دار هو التقرب الجزائري الاسباني اول حاجة، ثاني حاجة ما عليهم المغاربة بركة ولا افارقه هبطوا من تحتهم، ما حبش على بالك على واش هو دار الحملة هذيك. او سمعت بالمغرب او هز الافارقة هبطهم لتحت، خلي بالك. كي ضربهم هذيك الخشن، كي ضربهم حكمهم قتلهم بالضرب. ايه non هبطهم.